السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا لكم في فيديو جديد. اليوم غنتحداو واحد السيد عشوائي ما غتوقعوش بالضبط اللعب ديالو. تحدي غيكون على الى خسرت غندخل ال clan ديالو، والى ربحت غناخد جواهر، وفي الاخر غتشوفوا وغتصدموا اش غيجرى. خليكم معنا. One hour later. السلام عليكم. وعليكم السلام. هانية بخير. غنحبس اللقطة هنا حقاش ولاو حوارات اخرين بحال شوية خرجنا من ال game الدراري. هاد الشخص اللي على اليمين هو الشخص اللي غنلعبو ضده. هنا فين قال لي السيد الا ربحتي الا ربحتك، زعما هو الا ربحني غندخل ال clan ديالو وغيقول لي وراها الا ربحتيني غتاخد جواهر. ولكن خاصكم تتبعوا معايا السيد ملي غندخلوا ال room اش غيدير من بعد. الدري كيتا الدراري دابا واش كيتا غيمشي جواهر ما يعطيهمش ليا ولا انا ما ندخلش ال clan. دابا حتى واحد فيهم ما تحققات مشى السيد. دابا واخا نبغي نعاود نرجع l'historique ديال اللعبة ما غنلقاش. حقاش حاولت نعاود ندخل ليهم ما كنلقاش السيد نخليهم. نتوما شوفوا، تورك على les détails كاع ما كيخلوكش تورك عليهم، وملي كنورك على ال classement اللي قبل منو كيخليوك. وصلنا la fin ديال الفيديو. قبل ما نساليو هاني مشاو الجواهر، كنت اصلا كنت خسر هو، كنت خارج مع ال clan. المهم بعدا التحدي كان زوين، نتمنى المرة الجاية تكونوا نتوما ضدي في التحدي. ما تنساوش الدراري تحطوا لنا شي محتوى بغيتونا نديروه في الفيديو الجاي. تهلاو وشكرا على المشاهدة.